الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم جيده؟ نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله بنشارك معكم واحد ال produit ديال الخشب روعه روعه، كيخليه كيلمع وكيحيد الاوساخ. هذا راه كيتباع في بيم، الثمن ديالو ماشي غالي. انا ما كنديرش الاشهار، غير ن partager معكم لانه نجح معايا. انتم بقاو معايا تشوفوا كيفاش كيرد الخشب. انتم كما كتشوفوا يخليه كيبري. صدقوني الا جربتوه راه ما تندموش عليه. نتوما شوفوا، شتي كيفاش كيخليه كيلمع. المهم الا عجبتكم الفكرة ما تنساوش ت partager وها مع الاحباب والاصدقاء باش تعم الفائده. فضلا وليس امرا تشاركوا معايا في القناة ديالي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. مع السلامه.